فليم يا غليم. So, I don't know how to say this, but we've been dating for almost a year now, and so I don't want to put any pressure on you. Look, Sarah, just say it. I think I'm in love with you. Sarah, I think I'm in love with you. غزو الكفار. الكفار وزب الكفار وزب الكفار وزب الكفار. لولا بيك كل يوم اقوم والبس ملابسي، افرش اسناني وافكر بناسي وانا في يد الكفار. ما تعرف الكفار؟ تعال اعطيك الاخبار. امشي في الشارع قلبي ابيض صافي، شفت كافر من بعيد مع اخوه الجديد، مريت من جنبه اعطاني ابتسامه، اعطيت انسحابه وقف مكانه. المسكين كان يحسبني مجرد عابر سبيل. الكفار وزب الكفار وزب الكفار وزب الكفار. ولا ترحم رجال ولا ترحم حريم، ولا تصير معايا زي الاسكريم. مرة شفت مزر شرير يعطي تفاح الحريم، تسمع يا كافر يا صغير لا تسوي كريم. خذت التفاحة قفلت التفاحة، طز بالقفاع طز بالقفاع طز بالقفاع طز بالقفاع. طز الكفار طز الكفار طز الكفار طز الكفار. رحت لحفلة مسمح لقيت فيها كفار كثيرين، زاد فصخي يمين يسار فوق تحت، شرب دخان وشي شرب دخان وشي خان وشي من تحت تحت. قلبي وقف اعصابي شدت، قلت لازم اسوي شي، شديت نفسي وغيرت كل شي. طز بالقفاع. خاف الكفار مرة جاني واحد معصب حاقر، يصارخ ينابه قاعد يكابر، زغل بوجهه. ايش المسخرة هذه؟ ايش قاعد تسوون انتم؟ ترى انت هنا ما تمثل نفسك بس، انت تمثل اهلك ووطنك. ما شوه سمعتنا الا انتم. بعدين يا اخي اذا انت من جد تحس ان اللي قاعد يسوونه غلط، يا اخي تعلم باسلوب، مو تجيهم وتكلمهم وتنتقدهم كأن انت بمرتبة اعلى منهم وانهم الضايعين. صدقني لو سويت مع ذول الكفار الوضع قرف صار، يدخلون حمامات ما في اي رشاشات. قال ايش؟ قال استعمل مناديل من غير مويه ولا اي تغسيل. حرقهم المناديل. طز الكفار طز الكفار طز الكفار طز الكفار طز الكفار. تلاقي عندهم ناس كثار يركضون بعضلات من كبار، يجذبون كل اللي حولهم في الخار.
فوز بأمه. فوز بأم الكفار. يا نبي يا نبي. سبسكرايب يا غليم.